السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. رجعنا ورايحين دلوقتي على طول للجزائر. امبارح بوتفليقة بعد ما قعد اسبوعين في مستشفى جنيف الجامعي في سويسرا عشان يعمل شوية الفحوصات الطبية الروتينية اللي متعود ان هو يعملها كل فترة. الكلام ده طبعا حسب كلام الرئاسة الجزائرية وحسب الاعلان اللي خرج امبارح بالليل بيهلل ويطبل بعودة بوتفليقة بعد انهائه لعدد من الفحوصات الروتينية اللي كان بيعملها. الطيارة اللي رجع فيها من سويسرا كانت طيارة عسكرية ونزلت في مطار بوفريق العسكري غرب العاصمة. كان في تعزيزات أمنية كبيرة جدا في محيط المطار، وكمان كان في تجديدات أمنية في محيط القصر الرئاسي. كانوا في تخوف وكان في تحسب كبير جدا ان المتظاهرين يحاولوا ان هم يقتحموا القصر الرئاسي. في الوقت اللي طلع فيه الإعلام الجزائري، الإعلام الرئاسي أو الإعلام الرسمي الجزائري، وتصريحات من الرئاسة بتقول إنها كانت مجرد يعني إجراءات طبية روتينية ورجع بالسلامة، إلا إن في مصادر كتيرة جدا قالت إن صحة بوتفليقة متدهورة جدا، وإنه فقد القدرة على النطق، وإنه بيتنفس وبيتغذى صناعي. يعني باختصار شديد الراجل ميت إكلينيكيا وحاطينه على أجهزة علشان الغذاء بتاعه وعشان التنفس بتاعه. احقاقا للحق اول واحد قال مات اكلينيكيا كان محمد امبارح. ده كان يعني احمد حلمي تقريبا في الفيلم. يعني هو يعني اسقاطات كلها. طبعا في وقت متاخر امبارح بالليل انتشرت اخبار عن احتماليه تنحي بوتفليقة، وان هيكون في مرحله انتقاليه بقياده رمضان، واحد اسمه رمضان العمامره اللي هو وزير الخارجيه السابق في الجزائر. والخبر ده كان من اوائل من نشره وسائل اعلام سعوديه زي العربيه نت وصحيفه عكاظ، وده بيأكد بشكل او باخر ان السعوديه بتدعم سقوط بوتفليقة، لكن طبعا مش عشان خاطر الشعب ولا عشان تدعم الشعوب او عشان تدعم الشعوب في حريتها والحاجات دي كلها، لا، عشان تكيد فرنسا اللي من المعروف انها ليها دور كبير جدا في اداره حكم الجزائر، خصوصا في ظل تصريحات ماكرون اللي كل شويه عمال يهاجم فيها السعوديه بسبب ملف حقوق الانسان هناك. هو بص، خلينا نقول حاجه مهمه جدا. يمكن طلعت امبارح لويزا حنون وقالت ان في بعض الدول العربيه وفي بعض الدول الغربيه كلاهما بيحاولوا ان هم ياخدوا المظاهرات في الجزائر او ياخدوا الحراك الجزائري لمنحنى اخر. وكنا ذكرنا وقلنا ان على حسب مصادر في الجزائر قالوا ان شافوا اخو بوتفليقة وهو موجود داخل السفارة الاماراتية في سويسرا وقت وجود بوتفليقة في المستشفى. النهاردة ادينا شفنا ان العربية بتبدأ اللي هي طبعا اللسان السعودي بدأت تطلع تصريحات انها خلاص شالت ايديها من بوتفليقة وما عادتش دعماه مرة اخرى. هنا ده كده بيرجعنا ان كلام لويزا حنون اكيد 100%. فرنسا من حوالي اسبوع خلاص رفعت ايديها من بوتفليقة وبدأت تنشر تسريبات عن حالته الصحية، وبدأت تنشر وثائق قديمة ليه جدا، وكمان عن تخلصه من كل المعارضة وكل الداعمين ليه في الفترة اللي فاتت عشان يبقى هو في الحكم مدى الحياة لوحده بس. هنا الجزائر او هنا النظام الحاكم في الجزائر عنده مشكلة. مين دلوقتي اللي ممكن يكون موجود مكان بوتفليقة؟ مين اللي منهم يكون مكانه؟ اخوه سعيد بوتفليقة ولا يمكن واستحالة يكون موجود مكانه، لانه مكروه جدا من الشعب، والشعب الجزائري عارف كويس جدا ان هو اللي بيدير الحراك وهو اللي بيدير البلد بقاله سنوات كتيرة ماضية. فالنهاردة السعودية والإمارات عايزين ياخدوا الجزائر وياخدوا المظاهرات في الجزائر وياخدوا بعض من حماس الشعب الجزائري في اتجاه، بينما فرنسا بتدعم في اتجاه آخر. لكن رهنا طول الوقت على الشعب الجزائري اللي واعي جدا جدا جدا، وشاف اللي حصل في مصر، وشاف اللي حصل في سوريا، وشاف اللي حصل في ليبيا، وشاف اللي حصل في اليمن، وحصل في الجزائر قبل كده. ان صعب جدا ومستحيل جدا جدا انه يكون ضحية لدول بتتصارع، كل واحد عايز ياخد الدولة دي ناحيته عشان مصالحه واستقراره هو ليه قدام. احداث من امبارح ومن بعد اعلان رجوع بوتفليقة او نيته للرجوع للجزائر وهي عمالة متصارعة جدا جدا. وبالمناسبة مفيش تأكيد ان بوتفليقة رجع الجزائر، ما ظهرتلوش صورة واحدة، ما شفناهوش حتى على الكرسي بتاعه وهو نازل من الطيارة بيعمل باي باي للناس خالص.
ما حدش شافه ابدا. قالوا لك دي العربيه اللي فيها بوتفليقه، الحق دي الطياره اللي فيها بوتفليقه، اللي نزلت المطار دي فيها بوتفليقه، لكن لم يظهر ولو باشاره من بعيد حتى انه موجود فعلا ورجع الجزائر. الجديد ان اعلان نقابه التلفزيون الرسمي في الجزائر اعلنت عن انضمامها للحراك الشعبي ضد ترشح بوتفليقه لولايه 5. وكده الحقيقه المنشقين والمنسحبين من معسكر النظام عمالين كل يوم بيزيدوا يوم عن اليوم اللي قبله. والحقيقه ده يعتبر من الاشياء الايجابيه جدا اللي بتحصل في الجزائر، ان الشعب الجزائري فرض صوته وفرض رايه وبدا يبقى هو اللي بيضم باقي اطياف الشعب ليه مره اخرى. مش فرض صوته على النقابات بس او كل حاجه بس، لا هتلاقي كمان في تراجع مثلا في تصريحات قائد صالح في الجيش. بدا بعد ما كان في الاول بيهدد الناس دلوقتي بقى يقول لهم الجيش معاكم والجيش مع الشعب في مطالبه. ففي الضغط اللي بيحصل من الشعب وقوه الشعب وتوحد الشعب في اي حته، مش حتى في الجزائر بس، توحد الشعب في اي دوله من دول العالم ان هم على مطالب واحده، في اصرار منهم ان هم ينفذوا هذه المطالب. بتلاقي ان في ضغط على الحكومات او على الانظمه ان هم يسمعوا غصبا عنهم. حتى هتلاقي في ناس ما كانش اصلا من الاول معاك في الموضوع وفجاه تلاقيهم بقوا معاك، فجاه تلاقي هم خلاص عارفين ان الكفه دي هي الراجحه، الكفه دي هي اللي هتكسب، فعشان كده بيكملوا معاها وبيحاولوا ان هم يخشوا في الموضوع قبل ما يبقوا يكتشفوا ان هم خلاص بقوا لوحدهم وان الشعب خلاص قال كلمته ومكمل فيها. ومن المواضيع اللي حصلت برضو امبارح كمان والمثيره للدهشه والتعجب ان عبد الغني زعلان مدير حمله بوتفليقه قال ان بوتفليقه وعد بدون مراوغه وبدون يعني كلام غير باين وبعبارات واضحه لا تحمل اي لبس انه هيكون بتغيير النظام وفق ما طالب به الشعب، واكد انه لن يبقى في الحكم سوى سنه واحده بس بعد انتخابه للعهده الخامسه. يعني هو عايز يجي للعهده الخامسه دي الرساله اللي كانت اتنشرت من كام يوم عن بوتفليقه ان هو قال لك انا هكمل سنه واحده بس وبعد كده هعمل لكم انتخابات ثانيه. وجه بزعلان او زعلان عبد الغني زعلان انا اسف التحيه للمسيرات الشعبيه والشباب المتحضر في الجزائر. طبعا ده برضه كان من الناس الداعمين لبوتفليقه، فجاه برضه بقى بيوجه تحيه وكل حاجه. يعني هو وجه كل الناس التحيه بترجع كده. لا هو ما تراجعش، يعني هو برضه هو بيحاول يعمل الخطاب اللي كان طلع بيه عمر سليمان يعني قبل الخطاب بتاع التنحي اللي هو عفوا احنا مقدرين غضبكم مقدرين زعلكم لكن ادوا الراجل فرصته، ادوا له فرصه عشان يخلص فيها كل الحاجه اللي هو عايزها. ايه الحكمه؟ يعني هو بس ايه الحكمه ان يقول لك انا هترشح سنه واحده وبعد السنه دي انا هتنحى او انا هعمل انتخابات رئاسيه مبكره وبعدها انا خلاص هسيب الحكم مدى الحياه والشعب هو اللي يقرر مصيره. الحقيقه الكلام ده ما هواش ينفع ان احنا نعديه ولا ينفع نقول ان هو بيحاول ينضم للشعب ولا بيخدر الشعب ولا اي حاجه. دي حسابات معقده جدا جدا. للاسف الانظمه بعد ما بتسيطر على البلاد اكتر من 8 سنين بتبدا تتحول لعصابه، بتبدأ تحس ان البلد دي بتاعتي انا، مش انا موظف فيها، ده مكاني، دي حياتي، مفيش حد يقدر بسهولة انه يجي ياخدها مني. عصابة بوتفليقة لان يعني الحقيقة ومش خافي على حضراتكم ان كلنا عارفين ومتأكدين ان بوتفليقة حتى يمكن ما عندوش علم ان هو تم ترشيحه لعهدة 5 او انه مرشح لعهدة 5. ممكن بوتفليقة نفسه ما يكونش عنده المعلومة لان الراجل حالته الصحية متدهورة جدا جدا جدا. السؤال انتوا ليه مصرين على سنة؟ ليه مصرين ان بوتفليقة ياخد العهدة 5؟ ليه مصرين انه يكون موجود لسنة؟ ملهاش الا رد واحد فقط لا غير، الناس دي بترتب اوضاعها عشان الحكم ما يخرجش من سلطتها. مفيش بوتفليقة هيجي بو اي حاجة تانية يبقى هو اللي ماسك الحكم في الجزائر. الحراك والمظاهرات ونزول الشوارع اربكهم وخلاهم مش متخيلين ان ممكن ده يحصل وبسرعة كده، فعمالين في حالة التهدئة احنا معاكم، اصبروا سنة واحدة وبعد كده حاسبونا اذا ما وفيناش بوعدكم. يكونوا في السنة دي رتبوا بوتفليقة جديد يكون موجود في المشهد، يكونوا سيطروا على كل مؤسسات الدولة اللي ممكن في الفترة اللي فاتت خرجت من تحت سيطرتهم، في النهاية لمصلحة العصابة مش لمصلحة الشعب ابدا. بمناسبة الرسائل بتاعت بوتفليقة اللي بتطلع كل شوية والكلام اللي بيتقال على لسانه، بوتفليقة ما طلعش ولا خطاب من فترة كبيرة جدا تقريبا 6 سنين او حاجة زي كده، ما طلعش ولا خطاب للشعب